نص البلد اللي عندها زي مليان ألف تقسم لنا شوي ونحن بنعطيها بس شوي، وهي بتقسم لنا مشان it's not fair انه هي من الاردن تاخذ عنا وهي تكون عندها اكثر ونحن مش اكثر. لازم يكون balance، مش صح. واحد هيك وواحد هيك. صح صح صح. يعني بمعنى ثاني تيا قاعدة عم تحكي لك انه بعد التحالفات اللي عندنا والدول الشقيقة انه لازم نروح نشحد عشان نغطي شوي مصاريفنا عشان يصير في balance. يعطونا شوي، لانه لازم يكون في balance، يفسروا لهم قد ايه. ويمكن في ناس هناك بتنتاج الى المصاري مشان تاخذها، يمكن لاكل وسيارة وهيك، بتحتاج شوية مصاري وهيك. لازم هيك تفسر لهم قد ايه مهم المصاري شوي تعطيهم للأردن، لأنه في ناس بتحتاج المصاري. صحيح صحيح صحيح. يعني نشحد، يعني نروح على إحدى الدول الخليجية اللي في عنا علاقات جيدة معها، نقول له please بدنا شوية مصاري عشان يعني يصير في balance، يصير احنا يخف. هيك يكون العالم كلها بس زي بعض، مش كنت بلد هيك بلد هيك بلد هيك بلد هيك، بلد ما عندها مصاري اشي، بلد عندها كل المصاري هيك هالقد. صحيح. لازم كلها يكون balance هيك. كيف بدنا نحل قصة مصر، المشاكل اللي قاعدة عم بتصير فيها؟ بس يعني يحكوا لهم هو كان منيح انه يكون هو كان president وبطل president. ال president مش منيحة. في بلاد presidency وفي kingdom، نحن عندنا kingdom، واحسن هو من ال presidency، لانه ال presidency ما حيلحق يسوي اشي، ما عنده royal subject. فأكتر اشي أحسن إنه يكون king وبيلحق بعدين يسوي هيك هاي المشكلة وهيك، ويرجعوا يحطوه، لأنه كان عم بيخلي ما يكون في مشاكل، يرجعوا يحطوه إنه to rule، بس يخلوه king مش president، لأنه أحسن kingdom من presidency. نقدر نجيب maybe من China. China، China عندهم غاز؟ طبعا. شو كمان عندهم؟ هم عندهم سووا نفس الاشي بالأردن. أنا عم بلاقي labels على الأشياء و made in China عم بيحكوا. وفي أكتر، هم أكتر ناس هم هناك ب China. بال China. فهو China نص الأشياء قدروا يسووها بالبلاد، لأنه هم أكتر واحد وأكتر وحدة عندها factories وهيك.